بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا هذا جهاز البسترة 3 طن من عند شركة ابن الخطيب، اوتوماتيك، تحكم PLC، 5 مراحل، من شركة ابن الخطيب. اليوم بتاريخ 6/5/2023. أي جهاز بسترة، أي ماكينة مختصة أو متعلقة في الحليب ومشتقاته بتاخدها من أقوى شركة في تركيا، بتاخدها من عندنا، من نفس الشركة اللي بدك تاخدها منها، وأنقص بالسعر، حصرا من عند ابن الخطيب. طبعا في تركيا سقريا، عندنا مكتب في كهرمان مرعش، وعندنا مستودع في غازي عنتاب. وين بتحبوا تتفضلوا بتشرفونا، ألف أهلا وسهلا فيكم، نحن بالخدمة. عندنا هلا هذا عم يتجهز كمان 5 طن، كمان 5 مراحل. وعندنا هلا هذا كمان 5 طن عم يتجهز، كمان 5 مراحل. ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك. من عند ابن الخطيب اتصل نصل، وكل قطعة جديدة مثل ما عم نحكيكم بكل فيديو عندنا كفالة فيها لمدة سنتين، وكل قطعة مستعملة عندنا فيها كفالة لمدة سنة. حصرا من وين؟ من عند ابن الخطيب، الله يبارك له، تاج راسي. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، شو هالنغم هذا؟ الله يبارك، الله يبارك.